مرحبا بكم في لا نوفيل فيديو. اليوم ان شاء الله نديرو دوزيام كور تاع لا جينيتيك اورغانيزاسيون دو جينوم. بون نبداو على بركة الله. كور سامبا فيه كالكو نوسيون جدد عليكم مي ما تقلقوش، نسيو نبسطو كلش ان شاء الله. دونك لو جينوم est un ensemble des gènes، يعني مجموعة من المورثات porteur de toute l'hérédité. دونك الوراثة يكون سواء ADN سواء ARN. l'ADN هو اللي يكون le plus fréquent، l'ARN يكون certains فيروس برك كيما الVIH ولا كيما certains فيروس اللي درتوهم العام اللي فات في لا سيتولوجي. دونك لا يمشيو بلا. ومن بعداتك عندك لو جينوم فورمي دو سيكونس كودون اي نو كودون. كودون معناتها عندها فيهم ان كود جينيتيك اللي يعطينا دي بروتيين، والاخرين ما يعطوناش دي بروتيين، هما يكونوا لو بلو نومبرو ويكونوا يعاونونا في لا ستركتور في لا ستابيليتي تاع الكروموزوم اكسيتيرا. دونك اون فا فوار نبداو بلا دي ان بروكاريوتيك. دونك لو جينوم بكتيريان كروموزوم يكون في السيتوبلازم ماشي في النوايو، برك عنده اون ريجيون ديالو اسمها لو نيكليود. دونك ما كاش لا نونسيون ديال انترون اي اكسون. qu'est-ce que ça veut dire هادوما؟ اكسون سي لو جين اللي يخدم، يعني يكون يعطيني un protéine, une protéine. Par contre, l'intron, non codon. Par contre, c'est les eucaryotes. Les prokaryotes, ما كاش هادية كاين هادوك les séquences codon، يعني اللي يعطونا les protéines واسمهم des cistrons. ومن بعداتك هما يكونوا ترانسكري او ميم طون ويعطونا ديريكت لاغيان. باغ كون ما بيش شفيتو سكي كو لا ترانسكريبسيون اي لا ترادكسيون في لي بروكاريوت سا او ميم طون. شغل كاين لاغيان يكون مازال ما كملش، مازال ما خدمش كامل، او ميم طون جاو دي ريبوزوم وراهم بداو يديروا لنا لا ترادكسيون. دونك كي يكون على ضربه كاع من بعضهم هذاك لاغيان يعيطولو دي ان بولي سيسترونيك. دونك يكونوا سو كونترول دي ميم ريغولاتور اون فا فوار. دونك هادوك لي سيسترون اللي يكونوا مر بعضهم هذاك لو بولي سيسترون يكونوا يعني تحت الرقابه تاع لي ميم ريغولاتور اون فا فوار كيفاش. دونك نعرفوا ليكزامبل تاع ان اوبيرون لاكتوز les chercheurs coulés. Donc un opérant, qu'est-ce que ça veut dire? Un opérant هو هكا مرسو تاع l'ADN. donc مرسو تاع l'ADN فوالا هكذا نورمال. عنده حيكون فيه une partie هنايا تاع promoteur، راح يكون فيه opérateur، وهنايا راح يكونوا les séquences اللي جايين. دونك هادو هما اللي نسميوهم les cistrons. داكوغ. وهنايا راح يصراو فيه تاع لا ريغولاسيون كيفاش تبدا لا ترانسكريبسيون. هذه اللي حتلقاوها بزاف لي بكتيري، يعني تلقاو لا دي ان تاعهم كامل مجموعه على دي اوبيرون فوالا. دونك نشوفوا هذاك ليكزامبل هنايا. شدوا لي كالكو انفورماسيون راح نبدلوا لو شيما باش يبان لكم بيان ونقدروا نخربشوا فيه بيان. دونك هنايا عندنا لو جين تاع لا ريغولاسيون، هنا لو بروموتور، هنا لوبيراتور، وهنا هادوك لي سيسترون هادو ثلاثه. دونك هادي تيرمينال ماشي هي. دونك هادو هما لي سيسترون. دونك فوالا اون فا فوار هنايا في لو شيما هدايا بوكو ميو. عندنا هنايا ان جين ديال la régulation, le voilà, pardon. Donc un gène de la régulation هدايا كي تصرالو transcription راح يعطينا répresseur. mais إذا كان حاضر دونك حيعطينا ان répresseur، وهذا لو répresseur شوفوا شي يمدلنا يعني هدايا
راح يتشكل شحال من واحد دونك حيتشكلوا 4 في 4 يسموه ان تيترامير. شوفوا بلي كل هالبدايه وين تلقاو تيترا معناتها رباعي. دونك عندنا 4 يروح لهنايا يتفيكسا في لوبيراتور. فهاداك لوبيراتور راح يحبس هنايا دونك لاغيان بوليميراز كي يجوز لهنا il va se bloquer دونك يتبلوكا هنايا يتبلوكا لاغيان دونك راح يتبلوكا هنايا وما راحش يقدر يمشي. ومن بعداتك عندنا زعما نقولوا هادي كي ما يكونش كاين اللاكتوز دونك ما يكونش كاين لاكتوز هكا تصرا ما حش يصرى لنا لا ترانسكريبسيون تاع هادوك لي جين اللي راهم هنايا. دونك اون فا فوار شنو هادوك لي جين واش يديروا وحيعطونا دي زونزيم وهادوك لي زونزيم واش حيخدموا. دونك نبداو هنايا لو لاكتوز زد راح يعطينا بيتا غالاكتوزيداز. لو بيتا غالاكتوزيداز واش يخدم راح يدينا ليدروليز تاع لو لاكتوز باش يعطينا غلوكوز اي غالاكتوز. راه عندنا لاكتوز ايغريك اللي حيعطينا اللاكتوز بيرمياز. بيرمياز واش معناتها يعاون لا بيرميابيليتي ديال بيرميابيليتي باردون ديال يدير لا بيرميابيليتي ديال لاكتوز داخل لا بكتيري. دونك راح يدخل لاكتوز داخل لا بكتيري اكثر. ومن بعد عندك لو لاكتوز ا هدايا راح يعطينا تريو لاكتوزيد ترانسيلاز. فوالا هدايا واش حيعاونني هذا راح يعاون في لاكتيفاسيون ديال هذا. فوالا دونك جينيرالمون على بالنا بلي لي زونزيم كامل يكونوا اناكتيف ولازم يجي لهم هكذا تيك تيك هكا باش يخدموا. دوك نشوفوا كي يكون هذا ابسون كي يكون لاكتوز كاين. دونك اون فا نمسحوا هادو. كي يكون كاين اللاكتوز راح يتحول لاكتوز راح يتحول الالو لاكتوز. هذاك الالو لاكتوز هو اللي عنده بلاصه هو اللي عنده لو سيت هذاك اكتيف في لو ريبريسور. دونك يشد لو ريبريسور وما يخليهش يروح جهه واحده اخرى ويولي لا فورم تاعو اناكتيف. دونك يولي اناكتيف وما يروحش يلصق هنايا في لو اوبيراتور. دونك ما راحش يلصق تما. هنايا واش يدير كي تبدا لا رياكسيون على بالنا بلي لي رياكسيون يصراو باغ دي سين اي تو. دونك هنايا في هاد لا بارتي باردون دونك هاد لو بروتيين كا بي راح يلصق في لو بروموتور وراح يشغل كيفاش نقولوا شتو كي شغل حيشعل قفله حيعبص قفله باش تبدا لا ترانسكريبسيون اليد تاع لا ام بي سي اللي هي تكون ا تي بي وتعطينا ا ام بي سي بهذيك لا رياكسيون قريتوها نورمال في لا كومونيكاسيون سيلولار العام اللي فات. دونك فوالا كي تبدا هنايا خلاص انا اكتيفي ولتما الحق وين بدا يخدم. دونك لاغيان بوليميراز يجوز مرور الكرام باسكو هنايا ما كاش هدايا. ومن بعداتك او يروح وهذا تصرى لا ترانسكريبسيون راح تصرى لا ترانسكريبسيون وهادوما لي بروتيين راح يخدموا. دونك فوالا قلت لكم واش حيعاون لاكتوز هذاك راح يديروا لنا دي غلوكوز راح يعاون باش لا بروتيين تخدموا لنا كاين دي بروتيين يخدموا باللاكتوز يخدموا هذاك كيما يخدموا اللبن ويخدموا الفرماج وكاع هكذا. دونك فوالا هذه هي. دونك عاودوا معانا لو سيت تاع لا ريغولاسيون. هذا هو لو سيت تاع لا ريغولاسيون هو ان جين اللي يخدم لو ريبريسور اللي هو ان ريغولاتور. داكور اذا كان اللاكتوز
او يشد لنا لو ريبريسور وتصرا ترادكسيون نورمال. اذا ما كانش لاكتوز هذاك لو ريبريسور راح يشد لي راح يبلوكي لي لاغيان، ماش حيخليه يجوز لاغيان بوليميراز ما يخليهش يجوز، ودونك ما تصرالناش لا ترانسكريبسيون. دونك فوالا هذه. Et وشنو تاني قلنا لو بروموتور سي وين يتفيكسا لاغيان بوليميراز وين يبدا، وعندكم لو سين يعني هذيك القفله هذيك شكون يعبزها سي لو سي ا بي. هو لو سي ا بي عشان بروتين ما يكون اناكتيف وحده، كي تجي لا ام بي سي كليك تلصق فيه اللي حيولي اكتيف ويروح لو بروموتور. فوالا دونك نعاودو نوليو لو كور ديالنا. عندك لا كاركتيرستيك دو بلازميد، عندك اديان ديفيرون على اديان كروموزوميك ماشي كيف. دونك تاع لو بلازميد عنده دو بران كومبليمونتير نورمال مي بصح يكونوا سيركولار، دونك يكونوا سيركولار مدورين كاباب نو كو شايفين على لو بلازميد. ومن بعد هو عنده لا كاباسيتي باش ريبليكاسيون اوتونوم، يعني يقعد يتضاعف هكاك برك. هضرنا ديجا في الكور اللي فات وقلت لكم وين يستعملوا هذه. دونك فوالا donc non essentiel à la suivi dans la cellule, présent de nombreuses copies. Voilà. Le génome de virus, le génome تاع le virus يكون plus petit. قلت لكم يكون يا ADN يا ARN كل فيروس كيفاش يمشي. عندك يكون يا simple يعني يكون un brin ولا يكون double brin يعني زوج ولا واحد كل فيروس وكيفاش. عندك le génome حيكون mono ولا multi partie. وعندك هذه لا نوسيون جديده لو جينوم بوزيتيف ولو جينوم نيجاتيف. لو جينوم بوزيتيف حيعطينا ديريكت حتصرالو لا ترانسكريبسيون اكسيتيرا ويعطينا لي بروتين نورمال. باغ كونط لو نيجاتيف اذا كان ان برا واحد ولا اذا كان ان برا واحد ما يقدرش يخدم وحده حتى نجيبولو ان برا كومبليمونتير وحنستعملو ان انزيم اللي اسمه لو ترانسكريبتاز فيرال. دونك فوالا دوكا نروحو لو جينوم تاع لي زوكاريوت يعني كيما اليوم عندنا دو جينوم انواع، عندك نوكليير وعندنا ميتوكوندريال. دونك نبداو بلو جينوم لو جينوم نوكليير فيه 46 كروموزوم 22 بير دوتوزوم homologue ou les deux هادوك سكسيال etc. عندك لا تاي لي بير دو باز هادوما مالوغوزمون حفايس تحفظوهم هادي لا تاي وكامل باسكو يحبوا يسقسيو عليهم. حنا في لا فاكولتي ديالنا تاع الجي لي زوت فاكولتي جو سي با مالوغوزمون. دونك يا 2000 جين، هادي 2000 جين كاين يقولوا 2000 كاين يقولوا 3000. دونك اسي دو تعاودوا شوفوا مع الديابو تاعكم واش قالكم لو بروف. Donc يكونوا هادو لي جين vont répartir في دي كروموزوم. هادوك اللي كاين دي بارتي يكونوا ريش بزاف بلي جين وكاين يكونوا ماشي ريش بلي جين. تقولوا لي علاش البلايص واش يعني واش تفرق ما بيناتهم. on va voir l'organisation de génome. دونك هنايا l'organisation de génome عبالي بلي حتلف لكم شويه مي بصح ما تكسروش راسكم بزاف وتسيو تعرفوا كلش ولا غوسو مودو. دونك نبداو على بركه الله. عندنا لو جينوم اللي عندنا لاديان جينيتيك يعني اللي حيعطينا اللي يكون فيه لي جين، وعندنا انتر جينيتيك يعني اونتر لي جين. انت شوفوا على كلمه انتر تكون اونتر لي جين. ومن بعد هنايا نبداو بلو تاع الجينيتيك. عندنا لي زاكسون كيما قلت لكم عليهم ديجا، عندنا لي زونترون انا قلت لكم عليهم تانيك ديجا. دوكا نروحوا لهذا لو بسودو جين. سي دي جين مي بصح اناكتيف دونك ما يخدموش وما يعطوناش دي بروتين. ومن بعد عندنا دي جين فراغمونتي. دي جين فراغمونتي هما دي جين فيهم دي انترون ولا بلوس، دونك يكونوا مخلطين فيهم انترون اي اكسترون. قولوا لي كيفاش هادية بلاصه فيها بلاصه ما فيهاش وكاع. حيكونوا ما بين هذوك لي جين حيكونوا دي انترجين كيما قلت دي سيكونس انترجينيك هما حيكونوا ما بيناتهم حيفصلوا ما بيناتهم. فوالا دوكا نروحوا الانترجينيك. عندنا لو جينوم ريبيتي. هادو واش معناتها ريبيتي؟ حتلقاو دي سيكونس ريبيتي. كاسكو سا فو دير دي سيكونس ريبيتي؟ معناتها شتو نعطيكم
un exemple عندنا A C G par exemple A C G C هذا A C G C زعما هذه لا ميم سيكونس هذه نقعدوا نلقاوها معاوده شحال من خطره A C G C A C G C اكسيتيرا اكسيتيرا تقعد تتعاود على حسب لي فوا من داك تكون 3 4 من داك حتى تلحق حتى ال1000 ولا على حسب لا سيكونس وعلى حسب الاس على حسب النوع دونك فوالا حنا دركم عندك لو ال اي ان او اس هذاك لونغ معناتها لونغ اليمون نوكليير انتركالي يعني يكون انتركالي معناتها دي ريبيتيسيون يكون ديسبيرسي معناتها ما يكونش في بلاصه واحده داكور هذوك لي سيكونس يكونوا ريبيتي بصح ديسبيرسي يكونوا دي لونغ معناتها ماشي هكذا صغيره كيما وريت لكم دوكا باغ كونط فهادية اس اي ان او اس هذا يكون شورت دونك هذاك لو اس سي بور شورت ولا كور دونك فوالا ومن بعد هنايا عندنا لي ترانسبوزيسيون d'ADN éléments LER LTR LTR هادوما سي دي لونغ ريبيتيسيون تيرمينال معناتها يجوم لي دو كوتي هنا انا رسمت لكم واحد الديسان هاوليك يجوم لي دو كوتي باردون يجوم لي دو كوتي دونك فوالا هكذا ومن بعد راح نديرو هادو اللي قعد لنا سي لي ميكرو ساتيليت لي ميكرو ساتيليت هما لي ميكرو ساتيليت هما تاني دي ريبيتيسيون بصح دي ريبيتيسيون كور دونك يكون ما يفوتوش ستا لي سيكونس وهما وين يعاونونا لو بلوس يعاونونا كي نخدمو زعما كيفاش نقولوا باش نميزو ما بين الاشخاص دونك هو سي ان ماركور دادين دونك فوالا بور هاد لا بارتي نكملوا الكور ديالنا ستركتور ريبيتيتيف ديال لو جينوم مقسمه ل 3 عندنا تري ريبيتي موين ريبيتي نون ريبيتي دونك تري ريبيتي حيكونوا لي كوبي فريمون بزاف وراح يشكل لنا مجموعه من لو جينوم دوك هادو كاع من يتحفظوا مالوروزمون دي كور سيكونس ريبيتي شحال شوفوا شحال راهيك ريبيتي ومن بعد عندك لي موين راح تزيد لا دوغري تاع لو جينوم مي لي كوبي حينقصوا ولي سيكونس حي يزيدوا في لا لونغور ومن بعد عندك نو ريبيتي دي كوبي اونيك جينيرالمون هادو هما اللي يكونوا ترانسكري جينيرالمون دونك ايماجينيفو شحال من لادين كامل عندنا بريسك 1% ولا 2% من لو جينوم اللي il va transcrire voilà. Donc tous les gènes transcrits ne sont pas dans la fraction. Voilà, remarque très importante. Donc les gènes transcrits, les gènes qui me donnent des protéines, mais qu'on nous la fraction non répétée, mais qu'on nous fait. Donc non, mais qu'on nous la fraction répétée. Pardon. On est غلطة هنايا نحوها. Donc mais qu'on nous la répétée, qu'on nous non répétée. D'accord? On est غلطة هنايا. Pardon. دونك سيكونس ريبيتي يكونوا عندهم زوج عندك يا لوكاليزي يا ديسبيرسي لوكاليزي معناتها يكونوا مور بعضهم ديسبيرسي معناتها يكونوا متبعثرين كما قلت لكم مقبله في هذاك ال اي ان او اس فوالا دونك دوكا نشوفوا لا دي ان ريبيتي عندنا اوتومون ريبيتي موين ريبيتي اوتومون ريبيتي يكون ادي ان ساتيليت معناتها وهذايا وين يفا سو لوكاليزي يكون في لي سونترومير اي لي تيلومير كيما كتشوفوا هنايا رسمت لكم يعني نديرهم في لي كوتي ويكون في الوسط هذيك اللي تلصق ما بين لي دو كروماتيد ومن بعد دوكا هنا موين ريبيتي عندنا ريبيتي اون تاندم وعندنا سيكونس ريبيتي ديسبيرسي كيما كنا نهضروا دوكا دونك هذايا اون تاندم سي لوكاليزي دونك يكونوا مر بعضهم باغ كونط ريبيتي ديسبيرسي يكونوا متبعثرين يعني كل هذه لا ريبيتيسيون ماشي متتاليه مر بعضها دونك بسم الله عندنا لي ميني ساتيليت ريبيتي بارفوا يكونوا هادو يكونوا دي زومبرانت جين دونك لي paires de base qui se répètent donc هاي لا بارتي يكونوا ايدونتيك à suivre donc par exemple كيما كنت نقول لكم قبيله دونك شوفوا شحال لابار يكونوا من 10 حتى ل 25 ويكونوا مور بعضهم ريبيتي مور بعضهم يكونوا ايدونتيك كيف هذه حتستعملها هقول لكم في لومبرانت دي جان حيستعملوها في لا ميديسين ليغال اي تيست دو باترنيتي ومن بعد عندنا لي ميكرو ساتيليت يكونوا تاني ريبيتي ماشي بزاف هنايا شوفوا هنايا لا ديفيرونس اونتر هذا اي هذا دونك
Donc on a les copies multiples, les gènes d'ARN, هادو des gènes d'ARN. Donc l'ARN les compte ديال ARN ribosomal etc. Les séquences répétées dispersées كيما قلنا مقبله c'est les mêmes برك حفظوا هادوما اللي nombres. Voilà هذا ما كان. Classification des gènes. On a les gènes de classe 1, classe 2 et classe 3. Pour la classe 1 راح يخدم عليهم l'ARN polymérase numéro 1 ويعطوا لنا un ARN ribosomal وعندنا تانيك sont dispersés dans le gène. Les deux sont copies ARN moyen répété codon. ومن بعد عندنا الكلاس 2 malheureusement هادو الصوالح كاع يتحفظوا دونك ما كاش حل واحد اخر ولا باش نفهمهم لكم لا. ARN polymérase 2 حيعطونا دي بروتيين هادوما. عندكم عنده انواع عندك لي جين دوميستيك لي بسودوجين. البسودوجين هضرنا عليهم هما ما عندهمش خدمه راح يكونوا. علاش ما يعطوش خدمه؟ على جال دو كوز سوا ابسونس ديال ما كاش كون يقراهم سوفيزونمون دونك عندنا لي كودون تاع ستوب راح يكونوا بزاف ولا ابسونس ديال كودون ميثيونين دونك انيتاتور. دونك فوالا هذيك لا ريجيون الاولى بروميتيس ما يكونش كاينه. فوالا وتقولنا بلا هذيك الديبي ما يقدرش يصرا. عندنا لي جين دوسميتيك دونك سيغتان تيسو حيعطونا دي بروتيين domestiques كيما راكم تشوفوا هنايا des enzymes du glucose, les enzymes de respiration, les enzymes de métabolisme. دونك هادو هما intermédiaires nécessaires. فوالا هادو هما اذا ما مش يبانوا لكم انا قريتهم لكم. ومن بعداتك عندنا كلاس 3 ARN polymérase 3 وحيعطونا des ARN T ARN à répétition moyen codée. Donc voilà كيما classe 1. هادو malheureusement ما عندي ما راح نفهم لكم انا سيت غير بسودوجين نفهم لكم شويه فيهم. Donc classification fonctionnelle. Là l'ADN حيعطينا des protéines qui donc l'ADN اللي يعطينا des protéines هو c'est un ADN fonctionnel. alors خدام. عندنا 3 types تاع لي جين. عندنا بروتييك عندنا spécifiant des ARN وعندنا régulateur. بروتيين حيعطونا des protéines الاخرين حيعطونا des ARN وريغولاتور حيكونوا فونكسيونيل بصح ما يعطوناش ما يصرالهمش اون ترانسكريبسيون. فوالا كيما قلنا مقبيله الفوقه هادوك حيعاوننا في لا ريغولاسيون ديال لا ترانسكريبسيون تصرا ولا ما تصراش. ومن بعد تيك هادو لا ريغولاتور حتشوفوهم بزاف لو كور تاع الترانسكريبسيون ولا ترادكسيون حتلقاو كاين بزاف دي ريغولاتور راح يدخلوا بريسك كامل لي زيتاب دونك يكونوا فونكسيونيل مي بصح ما يعطوناش كاش حاجه مي هما سي دي جين ويخدموا و فوالا. عندك لي جين كلاس 2 قلنا يعطونا دي بروتيين دونك على ستركتور تاعو دونك كومونس اي يخلصوا بار ان اكسون نون ترادويت ناناني. Donc le signal CAP qui m'a fait les prokaryotes, les signaux de polyadénylate. Donc peut-être que dans ATP indication donc là وين نلقاو ATG هي اللي حتبدا فيها لا ترانسكريبسيون وراح تخلص في وحده من هادو لي 3 اللي هما لي جين دو اسمهم ايكودو دو ستوب. فوالا On donc on va voir un exemple presque un exemple كيما الاخر. دونك هنايا راح تبدا لا ترانسكريبسيون من 3 من 5 فتحه الى 3 فتحه. بون عندنا ان بروموتور هنايا اللي وين تما اللي حيتفيكسا لاغيان بوليميراز. عندك هنايا سيونس دونك هذا اللي حتصرا فيه لا ريغولاسيون دونك تما تصرا لا ريغولاسيون يعني يا يحبس لا ترانسكريبسيون يا il va la ralentir دونك على حسب. ومن بعد عندك هنايا enhance transcription active donc transcription activateur دونك هدايا اللي يعاون pour
راح ياكتيفي لا ترانسكريبسيون. il va agir à distance يعني يكون en aval ou en amont. en aval معناتها يكون proche و en amont بزاف بعيد والمعوج. دونك هنايا عندنا لا تي ا تي وعندنا لا تاتا. دونك هادو نشوفوا عليهم سيت دينياسيون. بون عندك لو بروميير هنايا لو سيت دينياسيون. دونك هنا اللي يبدا فيه عندك فيه 70 بير دو باز. والاخر لي سيكونس هادوك تاع اللي تما اللي حيتفيكسا لو فاكتور دو ترانسكريبسيون. حيجي ان فاكتور دو ترانسكريبسيون ويتفيكسا تما وحيعاون لا ترانسكريبسيون مي بصح لينياسيون حتبدا من هنايا. دونك فوالا هنايا راح تصرا هنايا حيكونوا لي انترون اكسترون انترون اكسترون اكسيتيرا. هنايا كي راح نكون يكون عندنا ان دي ان يكون مخلط فيه لي انترون اي لي زاكسون. دونك كي تجيو تشوفوا هاد لا بارتي كامل ما راحش تخدم. هاد لا بارتي كاع ما راحش تخدم. هذه كامل ما راحش تدخل في لاغيان فوالا. وبعد هنايا هذيك لا بارتي الاولانيه حديروا لها لا كواف. دونك هذيك لا كواف واش راح دير لنا لا كواف هي اللي راح تقيدي لاغيان باش يخرج من هذوك التقابيل ديال لو نوايو لو سيتوبلازم بيان سور. وهذيك لا كو اللي من اللور راح تكون فيها دي ريبيزيون هذيك تاني مع الاخر راح ينحوها. دونك في لا بارتي كامل هذاك كاع اللي راه غير راهو بالغوز اللي هذاك هو لا ديان اللي فريمون استحقه. دونك هدايا كي راح يتخدم راح يكون فيه دي انترون انترو اكسيتيرا اكسترا. بعد يصيرلو ان ايبيستاج مور ليبيستاج اللي حنتحصلوا على هدايا اللي راهوك مرسوم هنايا. دونك فوالا هذه هي. دوكا on va voir la famille des gènes des alpha globines حيكونوا في لو برا كور ديال كروموزوم 11. دونك هنايا ما كاش فريمون حاجه فيهم اللي لازم تفهموا تعرفوها ولا. عندك لو ابسيلون لو غاما لو جي غاما ماك الفا غاما لو سيغما اي لو بيتا. دونك عندك السيغما والبيتا حيعطونا هيموغلوبين بور ان ادولت. و الغاما جي غاما والا غاما حيعطونا بور لو فيتوس والاخرين بور لومبريون. هادوما لي جين تريكش يخدموا على حساب لي فاكتور وعلى حساب يعني البنادم كيفاش يكون. كي يكون امبريون يخدم غير لو جين واحد. كي يكون فيتوس يخدموا غير هذوك لي دو جين. دونك على حساب المراحل حيصراو دي فاكتور اللي حيدخلوا فيهم. دونك فوالا عندنا لا دي ان. دوكا نروحوا لا دي ان ميتوكوندريال. لا دي ان ميتوكوندريال لو نومبر ديالو عنده 47 كروموزوم. دونك عنده 37 جين شفاو عليها 37 جين و 13 كودون 13 برك دي جين اللي كودون يعطونا دي بروتيين. عندك 2 هيعطونا دي زايران ريبوزومال و 22 هيعطونا دي زايران تي. فوالا با دانترون يعني كامل يمدو. عندك peu de régions intergéniques. donc كاين des régions intergéniques معناتها entre les gènes كما قلناهم قبيله. هذوك اللي يكونوا ريبيتي وكامل déjà chevaux quelques nanani. donc voilà pour le cours d'aujourd'hui. j'espère نكون فدتكم. désolé راني شويه مريضه على بها راني نتلف شويه في الهضره. جو في اسيي ان شاء الله في لي فيديو الجايين ما نتعطرش شويه في الكلمات. اي جيسبر نكون فدتكم ولو كان شويه. دمتم في رعايه الله وحفظه. يبقى على خير et bon courage pour vos révisions.